مشاهدينا الكرام، طابت أوقاتكم جميعا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيام صعبة تمر بها البلاد، وكل مرة نسمع بأحداث صراحة قاسية عن تونس، لكن إن شاء الله الجاي خير. نحب قبل ما نبدأ نترحم على 3 أعوان تاع الحرس الوطني اللي تعرضوا لحادث مرور وغادرونا اليوم. هم شهداء الوطن: العريف الأول حسام والناس، العريف الأول أشرف رواحي، والوكيل سيف الدين التليلي. أيضا الشهيد عقبة ذويبي إثر العملية الإرهابية الغادرة. دونك أخبار لا تسر. بالتوازي مع هذا نحب نتقدموا بالتعازي لسيد مهدي بن غابية، طبعا بعد وفاة زوجته اليوم، الرئيس الأسبق للنادي الرياضي البنزرتي. إن الله وإنا إليه راجعون. خلينا نستقبل الحضور وأنطلق على اليسار سمير سليمي. أهلا وسهلا بكم، مرحبا. مرحبا بك عادل، مرحبا بالضيوف بالسادة المشاهدين. إن شاء الله حصة كما العادة منورة وباهية، وإن شاء الله نقدموا الإفادة. أكيد أناقة اليوم استثنائية، يعطيك الصحة على اللبسة. ومازال العرض بالنسبه للساده المشاهدين تكتشفوا. ايضا جمال خشارم اللاعب السابق للنادي الصفاقسي والمدرب الحائز على الدوري، على بطوله الدوري في السودان مع المريخ السوداني. اهلا وسهلا بكم، مرحبا. مرحبا بك خويا عادل، مرحبا بالساده الحضور بالساده المشاهدين. مرحبا بك. رضوان الفالحي الانيق اليوم، اهلا وسهلا بك ونورتنا. عايشك عادل، مرحبا بك اكيد بالاخرين الكل وكل مشاهدي تاسع سبور، وهذا قليل مما لديكم ما شاء الله. بفضلك. منتصر لوحيشي، مرحبا، منور منتصر. مرحبا بك، مرحبا بالحضور وبالساده المشاهدين. عبد المجيد قبنطيني، اهلا وسهلا ومرحبا. مساء الخير عادل، مرحبا بالحضور، مشاهدة طيبة الجميع ان شاء الله. وناصر الفيديو لا يقل اناقه عن بقيه الحضور. اهلا وسهلا ناصر. اهلا بك عادل، مرحبا بك ومرحبا بالحضور. تبارك الله بلاتو كله منور. ان شاء الله ايضا منور بحضور اكاديميه تارينا فوتبول من قصر الصعيد، بورتال حيدر. تحيه لهم اللي منورينا. واكيد باش نحكيو بعد مع محمد علي الفرشيشي المسؤول عن هذه الاكاديميه على دورها ولما تقوم به في تأطير الشباب. ننطلق أيضا مع فقرة صغيرة، تحية لروح فقيد الرياضة التونسية وفقيد رياضة التايكوندو حمادي حشيشة اللي غادرنا البارح، وتقرير صغير يتحدث عن مسيرة هذا الرجل. ودعت الساحة الرياضية التونسية أحد أبرز الوجوه في رياضة الجودو، المرحوم حمادي حشيش، أول بطل إفريقي في تاريخ رياضة الجودو التونسي، ووالد رئيس جماعة الجودو اسكندر حشيش. المرحوم رفع 5 ألقاب إفريقية في مسيرته كرياضي، وهو من الرياضيين الأوائل اللي خاضوا الألعاب الأولمبية بلوس أنجلوس رفقة العداء محمد القموتي. حمادي حشيشة هو أيضا حكم دولي ومدرب وطني قدم للجودو التونسي الكثير، فرحم الله الفقيد وأسكنه فراديس جنان. طبعا نتقدم بدورنا بالتعازي لعائلة حمادي حشيشة فقيد الرياضة التونسية. ناصر قدم الكثير لرياضة التايكوندو، والرياضات الفردية دائما وابدا ما تصنع الحدث وما تجلب الالقاب على الجيدو، سامحني مش التايكوندو. دونك تحية للتايكوندو وكل الرياضات اللي قاعدة تعطي للرياضة التونسية على غرار الجيدو. وشكون ما يعرفش حمادي حشيشه اللي بالحق هو النواة الاولانيه اللي معناتها فرض اللعبه هذه اللي مش لاقيه حظها. هي توا احنا نحكيو في 2020 وما زالت مش لاقيه حظها، ناهيك انه 30 و40 سنه التالي معناتها كانت الظروف صعيبه برشا باش ينجم واحد يلعب في العاب اولمبيه، مش حاجه سهله. باش ينجم يتخسر على 5 ألقاب مش حاجه سهله. ما نجم يكون فما كان عزيمه طيبه كبيره، ولهذا نترحموا عليه. ان شاء الله ربي يرحمه يجعله من اهل الجنه. امين. طبعا نغلق القوس وننطلق على بركه الله كالعاده بيست اوف ابرز لقطات الحلقه الفارطه. اليوم الباساسيون نتاع وزاره ولا باساسيون نتاع وزاره التجهيز ولا نتاع الشباب والرياضه، معناتها وقت اللي تصير ايتود ووقت اللي تترصد فلوس، اسكو الوزير وقت اللي يمشي الوزير اللي بعده اللي يجي ما يصير حد شيء؟ معناتها في كل حد يجيب بروجي ويهزوا معاه للدار. جو بونس كو ليتود حاضره، الفلوس مرصوده، كل شيء موجود.
علاش اليوم جوسكا جوردي ملعب المنزه ما تصلحش؟ خاطر هو ما يخمم يقول لك باهي باش نحط انا الفلوس هذا الكل علاش؟ ما يخممش هو في الرمزيه وفي المنزه واللي تحكي فيه انت. يقول لك النادي الافريقي والترجي يلعبوا في رادس وفما استاد باش نحط الفلوس هذوما الكل شكون باش يلعب فيهم بعد. هذا فاش يخمم. يقول لك في الانفيست. انا نحكي لك على الناس التظاهرات الدوليه عن المنتخبات. يقول لك ليكيب ناسيونال تلعب في رادس. يقول لك هو ليكيب ناسيونال وقت باش نمشيو وباش تولي زوز مثلا زوز فرق النادي الافريقي والترجي كل واحد يلزم الملعب نتاعو وياخذ الملعب نتاعو. رادس بيدو ما تحملش قداش ما مره زاد تحملش عملناه ونسكر 3 اشهر رادس. الكلوب الافريكان لعبت في سوسه تذكرها ماتش كوب دافريك دونك رادس اليوم كان في تصير مشكل والملعب الارضيه معناتها تكون ماهيش بريتيكابل نلقاو مشكل كبير. نحكي على المنزه نحكي على مسرح كرتاج للرياضه. نحكي على المنزه معناتها هو هرم هو لعبت فيه اجيال لعبت فيه تاريخ الكره التونسيه وكاني بالمسؤولين اللي موجودين في تونس يهمشوا التاريخ ما يعنيهم حتى شيء اخر اهتماماتهم ان يخموا حاجه راي رمزيه حاجه مهمه راي حاجه يلزم نستحفظوا عليها. شوف قداش من وزير تعدى اكثر من رمزيه نمشي معاك انت عمناو الدربي نلقاوه هنا نلعبوه في العاصمه. هذا اول هو مره في تاريخ الدربي تلعب في المسير. يا سي عادل احنا نمشيو اكثر من هكا يقولوا يا خويا حتى من الناحيه الرمزيه اليوم انت بحذا وزارتك راك كي تتعدى قلبك يوجعك انك تشوف المنزه بالحاله هذه الكارثيه واليوم كل عام انت تزيد توخروا تعديت فيريتاس من 94 لليوم يلب المشكل تاع الغازون تلعب عليه اللاعبيه راهو البلديات ما عندهاش اختصاصات باش تصلح يلزم في اوروبا شركات مختصه تعمل دي كونترا مع الوزاره يا ودي في المشاهدات نعرفوه عندنا سنين نحكي هذا اليوم احنا نحكيو مش قاعدين نعملوا فيه مش قاعدين نتفقوا فيه. اليوم الرياضه ما نقولوش سايبتها الكورونا لكن اليوم في الرياضه في حاله انعاش تتنفس بالماكينه اليوم يعني في كامل تراب الجمهوريه الحقيقه عاد وهذا موضوع سي فري كو البلاد متعديه بوضع حرج لكن الكره سافي بارتي من اكبر الحاجات في المجتمعات الرياضه لانها عنصر اساسي في تاثير في تربيه الشاب في توجهه في برشا حاجات في بناء مجتمعات يعني اليوم فريمون معناتها قاعدين نخسروا في كل شيء. محمد علي نفخه اللي بالرسمي معناتها في فتره صعيبه جدا في فم مدفع يقول في فم مدفع معناتها قداش عمره 31 سنه يعطيوه نجم هذه سهله ومسؤوليه تحضير فريق. انا حسب رايي ما يقولش النوم. علاش لعبنا في المنزه؟ علاش مش في رادس؟ هذا السؤال الاولاني مش معناها رانا في رادس مش معناها في رادس رانا باش نربحوا لا مش هذا لكن علاش تغير في ملعب رادس عندك اجابه قول لنا. الاجابه اللي وصلتني كونه بطلب من النادي الافريقي. السؤال الثاني عادي الضبابيه هذه على مستوى المنتدبين باش نأهلوهم مش كذا الضبابيه قاعده تراو ال 24 ساعه قبل الماتش يعني كانت دوره صعيبه برشا الحقيقه. نحيي سيدي بوزيد على المقابله الاخيره اللي عملتها. تحيه لسيدي بوزيد على المردود وخاصه على الروح الرياضيه والتزامه بالميثاق الرياضي لانه صراحه من الصعب جدا في مثل هكذا مواقف انه فريق يشد بهذه الطريقه مع فريق محتاج باشد الحاجه للفوز باش يطلع وفريق خارج الموضوع. هكا كانت الأجواء طبعا في حلقة الأسبوع الفارط. فماذا كيف كانت الكواليس؟ طبعا نشاهد هيثم فرشيشي ماذا أعد بالنسبة لكواليس 9 سبور. ناصر يظهر مازال عندهم يقول في روح. بارك الله عليه سيزو يجنق بالبوان دو بي والله كيما لي شينوا. تقول الباهيين يعرفوا يكوروا ما تكسرش راسك. عنده بلاصته في ليكيب ناسيونال توا يبطل شويه. انا عادل بوهليل وتوت ليكيب نتاعو نموت عليهم. بلاتو يستحق باش يكون ديما اللايف على خاطر اون ايكيب بروفيسيونيل كي ميريت.
بالنسبه لك قداش يسوى زعما الماريول هذا؟ والله ما عندي فكره. الرمز نتاعو مهما يسوى الرمز نتاعو ما يظل حتى. سي نور الدين يدي لا تاكل ولا لا تحلل انت؟ مو شويه تحليل، شويه ماكله باش واحد يلقى روحه مرتاح. الكالوريات ديما موجوده. كوتش كيفاش لقيت الاجواء في التاسعه سبور؟ لقيتها كما خليتها واحسن، يعني اجواء فيها برشا تلقائيه، فيها برشا عمق على مستوى الحوار، ديمقراطيه فيها الراي والراي الاخر. سي لو نيفو، يعني انا نتناقش مع ناس اللي هم على مستوى عالي من الفنيه. ناصر في اللوج توصي في عادل باش يحط لك شراب قنفذ بجنبك، يا اخي هاكا حتى مقابلتك، شنو هي الموضوع؟ ما حابش قلت له خليها بجنبي، العاده تقعد بحذايا. يا اخي ما حابش يخليها عادل، حابه قال لي لا باش نبدل البلاصه خليها، خاطر ديما وين نجيب حذانا نقعد نشوش انا وياه. تو لا في البلاتو ولا لا في ستوريات تفسر؟ لا في ستوريات ولا في البلاتو، انا بوليفالونت. بيان سور، مالك كيفاش بريباراتريس مونتال. شنو هي الموضوع بيناتك انت والناصر؟ يلزمو يتكوتش على خاطرو سافا با دو تو. عاقل هو ولا في صيق؟ ماهوش عاقل حتى طرف، يلزمو كوتشينغ ويلزمو كوتشينغ تري سيريو. شنو هي الحكايه بيناتك انت وفريد لونترونور والجوار، شنو هي الموضوع؟ مدربي سي فريد في جمعيه ريانا كبر ريانا، العام اللي عملته كان سي فريد وقت المدرب نتاعنا. ما خليتيش في قلبك يا مالا ناصر يلزمك شويه كوتشينغ. ديما ظاهر انه شاهد من آلي. يا ولدي مش كوتشينغ بركوبر. هكا ولا عبد المجيد؟ ان شاء الله عليك بارك الله عليك. تقريبا عملوا كوتشينغ والله بروحه معناها، وعمل نقطة تحول معناها استثنائية. هذه برعايتك سعد. العفو. البوستوف يحضروه هو. كيفاش؟ هو فما كان ناصر في البستور يحضروا هو، لا عنده جماعته يحضر معاهم. هو البستوف اللي مومون فورم تاع ليميسيون. وميم طون انت ما كنتش هنا. انا مريت حتى مومون فورم مع الناصر. اكثر من هكا الكلاش اللي صار بينه وبين قنفود شفرود. انت قلت. سي جمال مرحبا بك. نورتنا. احكي لنا شويه على التجربه نتاعك في السودان وتتويجك بلقب البطولة السودانية مع فريق المريخ. يعني صراحة تحية للكفاءات والإطارات الفنية التونسية اللي قاعدة تتألق في الداخل والخارج. والله الحمد لله قبل كل شيء اللي وفقني ربي، واللي هذايا معناتها تتويج الكل التونسيين والرياضة التونسية بصفة عامة. الاوبورتونيتي هذه مش قاعدة تجي كل مرة. لما كنت على ذمة النادي الرياضي الصفاقسي صار اتصال، وكانوا مشكورين مسؤولين النادي الرياضي الصفاقسي اللي تفهموا وخلوني معناتها نخوض التجربة هذه اللي هي تجربة مفيدة بالنسبة لي أنا. مش كل مرة باش تجيك معناتها فريق في قيمة المريخ وباش تدرب كمدرب أول. كنت نشتغل خطة مدرب مساعد في النادي الرياضي الصفاقسي باش تخرج من الحلة نتاع المدرب المساعد للمدرب الأول. اون بون اوكازيون بالنسبة لي أنا. خذيت الفريق في ظروف صعيبة، كانت مجازفة صحيح، لكن نعرف المدرب اللي ما يجازفش واللي ما يغزرش لبعيد باش تكبر اليوم وباش تقدم يلزمك نقولوا احنا بلغه الكره تتكربص. يقول قائل بعد النجاح هذا علاش ما وصلش التجربه؟
والله كنت تكلمت مع رئيس النادي باش نبدلوا ظروف العمل، باش تتوفر ظروف اخرى. اليوم من بين اكبر الاهداف نتاع المريخ السوداني هو الوصول دوري المجموعات في بطوله افريقيا. الفريق مده 3 سنوات متتاليه ما يترشحش لدوري المجموعات، معناتها من اكبر الاهداف. كنا تكلمنا باش نوفروا ظروف ملائمه باش تنجم تتعدل اللي تور وباش تنجم تبعد لبعيد. ما لقيتش التجاوب من الشيء هذايا. خيرت اللي انا معناتها الشيء اللي وصلت نكمل نبني عليه سي ميو من اللي نعاود نجم نرجع خطوه للوراء ونعاود نوخر. منتصر، يعني برشا اطارات فنيه تونسيه قاعده تتالق البرة في الدوريات الخليجيه، شوف البطوله السودانيه، يعني دلاله على انه عندنا اطارات قادره ان تسير وتدرب اقوى النوادي في تونس وايضا على المستوى العربي. شنو اللي ناقص، يعني شنو الحلقه المفقوده في علاقه بالاطارات الفنيه والمسؤولين في تونس؟ الحلقه كنا نمنوا اللي عندنا دي كومبيتونس، ما فماش حاجه اخرى. كان نمنوا اللي فما دي كومبيتونس وفما دي تكنيسيان توانسه ينجموا يعملوا حاجات اللي يعملوها خارج تونس، ما فماش علاش ما يعملوش في تونس. ان شاء الله مبروك ساعه التيتر. اليوم مثلا في البطوله الجزائريه نبيل كوكي الاولاني معناها عامل اون سيري اكسترا اوردينير مع ستيف. اليوم عندنا مثلا معد بدني تونسي، معد اول انيس الشعريري في المنتخب المصري. ماهيش حاجه سهله معناها، معد بدني تونسي الاولاني في منتخب مصري، هو بريباراتور فيزيك تاع ليكيب ناسيونال تاع مصر الاولانيه. عندنا خليل في الكويت كيف عندنا سامي ترابلسي مثلا في قطر. صعيب كان تلقى مدرب يقعد 7 سنين في جمعيه، مثلا مدرب 7 سنين في فريق واحد. اليوم سامي عنده 7 سنين في السيليه. عندنا كيف في السعوديه في الدرجه الاولى عبد الرزاق الشابي، يوسف مناعي. درجه في الممتاز في الدرجه الاولى السعوديه معناها يظهر لي 14 على 20 ولا 13 توانسه. دونك علاش البرة من تونس اون كوني لا كومبيتونس تاع تكنيسيان تونسي في تونس. في تونس زاد يظهر لي اليوم عندنا مدرب بركه اجنبي على 14 مدرب، حاجه باهيه. فهمت؟ المدرب التونسي معناها تشوف انت عن قناعه ولا بحكم الظروف الماديه الصعبه اللي ما عادش تخليهم يمشيوا للمدربين الاجانب اللي ياخذوا برشا فلوس ويخلصوا بالعمله الصعبه؟ عندنا دي كومبيتونس، عندنا دي كومبيتونس، نعطيوه فرصه نوفروا له لي كونديسيون باش ينجم يليكسبريم هو شي ينجم يعمل، ومن بعد لي ريزولتا يجيو. باش تجيب اللي نحكيو عليهم مثلا تو تجيب اترونجي مثلا، يا بتجيب ان اترونجي كيما التوانسه اللي نيفو نتاع علاش تجيب فيه معناها، وتزيد تخلصوا بالعمله الصعبه وتزيد يهز فلوس وما هوش زايد حتى شيء على التونسي. باش تجيب واحد نيفو كبير وسي في كبير بوركوا با، اما ما نغلطوش الناس. راهو باش تجيب مدرب ايراني في تونس نيفو عالي راهو ما نجموش نخطوا عليه فينونسيرمون، صعيب شويه باش نكونوا واضحين. والمدربين اللي قاعدين يجيو سي دي زونترينور اللي او يحب يرولونسي روحه، ولا دي زونترينور دو سكوند زون اللي ما يزيدوا حتى شيء على المدرب التونسي. رضوان في نفس السياق يظهر لي مع منتصر اكيد نشاطروا الراي، لانه لو كان احنا المدرب التونسي نعطيه تقريبا نفس الامكانيات ولا حتى اقل منها بشويه ونصبروا معاه، لانه هاك تشوف تو في الشامبيونات نتاع تونس تقريبا ما عادش فما فرق ما بين اي فريق ينجم يوقف لك نادي اخر، والمستويات متقاربه خاصه في الديبيو نتاع الشامبيونات. نتصور المسؤولين نتاعنا تو مع الكورونا والظروف الصحيه اللي عايشينها قاعدين مضطرين نعولوا على الاطار الفني التونسي. مضطرين، هذه كلمه سالتها انا حسب رايي وراوغني ما حبش يجاوب عليها. لكن الحقيقه اذا كان زاد المدرب التونسي تجيه الفرصه لازم يلدوا كونفيرمي، معناتها يلدوا راشي معناتها الفرصه هذه ويكون يستاهلها 100%. علاش لا معناتها لي كومبيتونس راه موجودين ان بو بارتو خاصه في الخليج. نطمحوا باش نكونوا ما احسن، باش نكونوا ديما اجور، ديما الواحد يحاول يكون ابديت معناتها للتطورات اللي قاعده تصير في العالم، لي ميثود دونترينمون جدد، لي زوتي اللي نستعملوا فيهم ان بو بارتو. دونك سي انتريسون. ان شاء الله اكيد كان بحذاكم سي صغير لهنا تفرجت فيه باش تكون فما زاد نتصور دورات حتى على مستوى رسكلة المدربين هذوما، وعلاش لا يكونوا حتى على ليترونجي نبعثوا مدربين نتاعنا يتكونوا ويكونوا ديما على باج باش نقدموا بالكره نتاعنا. سمير تقريبا مانيش موافق برشا لو خيال انه وجود عدد كبير من المدربين في البطوله التونسيه هي ظاهره صحيه. لا، انا مع السوق المفتوحه، مع
انه مدرب اجنبي يجي في تونس مرحب به، ومع انه المدرب التونسي يمشي لبرا يوري لي كومبيتونس نتاعو. هكاك باش تعرف قيمه المدرب التونسي، تعرف نوعيه الخدمه العمل نتاعو. اثنين، على مستوى التنافس، المدربين ما ننساوش ما نكونوش جحودين وما نكونوش معناها نظرتنا قصيره. المدربين الاجانب اللي جاوا في تونس كم هائل منهم افادوا كره القدم التونسيه بطبيعه الحال، عطاوا كره القدم التونسيه، لكن المقاييس اللي تجيب عليها المدرب الاجنبي هذيك هي الاساس، انك تجيب مدرب ممتاز وعنده كفاءه وعنده كذا، فمرحبا به. في العالم الكل توا سوق مفتوحه، الدوري الانجليزي مدربين المان وبرتغاليين واسبان وكذا. لا يقارن لا نعطيك في امثله انا عادل الدوري تجيب مدرب وما تنجمش تخلصه مصيبه. لا تنجم تجيب مدربين، علاش لا؟ هي سوق مفتوحه. انا كجمعيه عندي امكانيات نجيب مدرب نحب عليه. شكون الجمعيه اللي عندها الامكانيات؟ بقطع النظر على جنسيته، تونسي ولا مغربي ولا جزيري ولا افغانستاني ولا برتغالي ولا غيره، مش هذا المهم. والتونسي يقارن نفسه في بطولة تونسية مع الأجنبي ثم يخرج لبرا كما حكينا منتصر على نبيل ولا فوزي في المغرب ولا في السعودية ولا غيره من المدربين. فاحنا مع هذه، ثم أنا كذلك مع لاعبين أجانب انهم يجوا لتونس، مع لاعبين اجانب من يجوا تونس. خلينا نوريك الامكانيات. انا نقول لك تجيب لي مهاجم اجنبي تونسي، من لا سي با فغي. تونس يلزم يفرض روحه، يلزم يفرض روحه ويلعب ويكون موجود. فتحنا السوق هذيك العام، نحينا قانون نتاع الحراس المرمى ما عادش يجي وكذا. شنو عملنا من بعد؟ اذا كان شكري الواعر وصل، نحيوه بالمناسبه، وصل للمستوى نتاعو. تحيه شكري موجود خارج حدود الوطن، على ذاك تعذر عليه يحضر اليوم. سيكو شكري الواعر طلع النيفو نتاعو، جابوا له الشيخ ساك وغيره من الامثله كثيره. فبالتالي خلينا في عقليه الانفتاح هذيا، خلينا نمشيو لقدام ونشوفوا العباد كيفاش قاعده تعيش، خلينا نشوفوا تجارب متقدمه وتجارب اخرى، ما نكونوش منغلقين على رواحنا والمدرب التونسي هو الافضل والمدرب. نعم المدرب التونسي فيه كفاءه وفيه كذا، ولكن عليه كذلك ان يتطور وان يلقى منافسه. فبالتالي انا مع ان السوق تكون مفتوحه سواء على مستوى الاطار الفنيه وكذلك اللاعبين. عاد مجيد قبانتيني، رايك؟ شوف، في وقت من الاوقات جبنا مدربين اجانب وطوروا الكره التونسيه، برشا اجانب فادونا، كرول، بيجيزاك، ماريلدو، معناها كاسبرزاك، معناها لومير. معناها اليوم المدرب التونسي صحيح موجود معناتها بكثره في تونس في البطوله التونسيه، مي بكل امانه مش قاعدين يتطوروا. اولا المدربين التوانسه مش قاعدين يعملوا الاستيكلاج. ما سمعتش حتى مره مدرب مشى وطور نفسه. ثم ان الجمعيات انت تحس المدرب، بصمه المدرب موجوده وقت تشوف الكيب تلعب. بصراحه بكل امانه قاعد نشوف البطوله التونسيه الفرق ماهيش قاعده تقدم في مستوى كبير برشا. دونك المدرب التونسي صحيح فما ازمه ثقه بينه وبين المسؤولين اللي يخليه يخرج لبرا، والكفاءه نتاعو تظهر وقت يخرج لبرا سمير. اما في تونس مع احتراماتي مع المدربين الكل موجودين هنا ما نفعوش البطوله التونسيه، ما تطورتش. الجمعيات اللي قاعد نشوف فيها تلعب تقريبا تلعب اسلوب معناها مش هذاك الفريق اللي يملى لك عينيك. دونك انا شو نقول، المدرب التونسي يلزم يطور نفسه، يلزم الاداره الفنيه تعاونوا وتعمل برشا دروس تطبيقيه وتطور له من المستوى نتاعو. معناها اليوم مش معقول احنا عندنا معين شعباني مازال ما عندوش معناتها واحده الكفاءه. معناها هذا دور الاداره الفنيه. معناها هذاك علاش نشوف انا اليوم الاجانب راهو خجاونا سمير، انا راهو نفعونا برشا واستفدنا منهم وشفنا كوره. ثم الاجنبي ديما عنده لو ترافاي ميثوديك اللي ما عندوش التونسي اكثر ما يخمم، ديما يخمم باش ياخذ لو سالير نتاعو. المدرب الاجنبي كي يجي يخدم باش لا انا نتكلم اذا كان تقول لي خمم كان في السالير هكا. شوف كل واحد علاش يخدموا؟ انا شوف ايش يسمي لي اليوم مدرب تونسي عطى افاده للكره التونسيه. كيفاش؟ مع احتراماتي اللي موجودين توا بكل امانه الجينيراسيون هذه لا كيفاش يفيد؟ معناها نشوف انا كي نشوف جماعه تلعب نحس اللي المدرب طورها حسنها. اليوم نشوف الناس الكل تجي على النتيجه تحب تربح. المدربين التوانسه اللي تعداو بفرق وهزوا القاب في تونس، الجينيراسيون هذوما مع احتراماتي اللي موجودين معناها يتعدوا على الصوابع اللي في فتره اللي طوروا جمعياتهم. في فتره ما كان فما مدربين توانسه وهزوا القاب في حضور مدربين اجانب هكا ولا صحيح. هي شنو تفسر معناها يخموا كان في السالير هكا هو ماهوش يخدموا ميثودولوجي مع احتراماتي اليوم ما عندي حتى شيء ضدهم. انا نلعب بكل امانه ما ريتهمش يحسنوا على البطوله السعوديه ما
الدوري صعب. لا يخرج برا يخرج برا. شنو التفسير حسب رايك كي يجي لتونس هنا علاش ما ينجحش مثلا؟ خاطر ما نصبروش. فما ازمه ثقه بين المسؤولين المدرب. ما نقول لك حاجه بكل امان، معناتها الان علاش جمعيات تطورت مع المدربين اللي سامحني سؤال واحد فيصل، باسكو انت جمعيتك الترجي شكون اللي هاز الشامبيونز ليغ في الترجي؟ لا ما نحكيش توانسه ولا؟ ما نحكيش على لا بيرفورمانس. لا الكره بيرفورمانس وريزولتا. ما نحكيش على مدرب، ما نحكيش على مدربين توانسه ولا اترونجي؟ بصفه عامه. لا خلينا نحكيو شكون بصفه عامه. ما كيفاش مدربين ما طوروش؟ هو قاعد يسميه. لا شكون ما طوروش؟ جبت له كادو نتاع معين على الكاف وموضوع ربما نتحدثوا فيه، ماهوش ذنب معين ولا ذنب الوحده نتاعنا الديريكسيون الوحده نتاعنا. الكاف من 2015 مسكره. احمد سكر الدنيا الكل، ما فماش كاف. شنو تحبوا يعملوا معين اكثر من هذا؟ انا كان جيت مسؤول في الكاف ولا في واحد، الراجل هز 2 شامبيونز ليغ نعطيه ديريكت الكاف. يعطي والو خاطر عطاو الحسن شحاته كاس كوب دافريك. تو تافي الكاف اوتوماتيكمون. انا علاش نحب نعمل غمزه الحكايه هذه. راهو الشهاد اوكي، انا مع الشهاد ومع الرسكله ومع كذا، ولكن تجي حاجه سكوندير بارابور على البيرسوناليتي نتاع المدرب وعلى شنو ينجم يعملوا. ماهيش مقياس معناها حقيقي ولا ضروري. فما مدربين مازالوا ما عندهمش الكاف ولكن يخدموا في خدمه ممتازه. انا نذكرك العام ربما الذاكره قصيره عادل. لا بيسالش نذكر 2002 دي شون خذا موناكو مازال ما عندوش لي ديبلوم ولا ليسونس دو ترافاي نتاعو. وصل للفينال الشامبيونز ليغ معناها ابهر العالم الكل في فريق موناكو. كيفاش السيد هذا من بعد ولا مدرب وتحصل على كاس العالم وتحصل فما مواصفات بالنيفو نتاع الشامبيونات نتاع تونس. مش داخل نيفو شامبيونات المدربين. لا بس مثل المدربين بس مثل المدربين لو نيفو موضوع اخر كبير يا عبد الجليل. ظروف العمل الاخرى وكذا وربي. لحظه بالله بسرعه ونختم معاك وبعد نمشي النصر على الفورماسيون والرسكله واللي راهو المدرب. اول حاجه لازم يكون باسيوني. كان ما عندكش الغرام نجم تجي لإدارة فنية تعمل لك 10,000 ستاج ما تقدمش. انت قلت حتى واحد ما مشى. انا نحكي على روحي ومدربين نعرف. انا مشيت وسافرت وعملت ستاجات فما شكون مشى. كي ما تكونش انت مغروم وعندك لا باسيون وتحب تتبع وتحب تشوف ولي ميثود جدد والناس كيفاش تخدم وناس تعمل وبين لوجيسيال هذا. خلينا نقول لك حاجه، نقول لك ليش نعطيك راي. لا مش نعطيك راي. راهو في الاوتو فورماسيون في الكوره خير من الفورماسيون اللي تاخذها في يلزمك انت تكون تحب تحسن روحك، يلزمك انت تمشي، يلزمك انت تلوج على المعلومه. اليوم عندك اكسي باش تقرا. سمي لي مدرب مشى اليوم سور السيكل مشى يعمل فورماسيون دو ستاج توا اللي متاكد ديجا نقول لك عادل. هو في الموضوع هذا بالذات معناتها بالنسبه للمدربين ديما راه مربوط بالناس اللي تسير في الجمعيات. انك اليوم مدرب اجنبي ولا مدرب تونسي على حسب البروجي اللي انت تعمله وعلى حسب التوجه نتاعك اللي تمشي فيه. انا حسب اعتقادي اليوم المدرب التونسي في تونس يخدم يتلهى بالامور الاداريه اكثر منها فنيه. اليوم وقت اللي نحكيو على مدرب تونسي وما تعطيهش الاليات وما ينجمش ملاعبيته مش خالصه، واليوم كل لونترينمون يجيوه الملاعبيه ماناش خالصين ونحكوا كيفاش فلوسنا كيفاش وضعيتنا كيفاش تحبوا يخدم في الظروف هذه. سيرتنمون ما نجمش يخدم، ما نجمش يركز على خدمته. على خاطر نقولوا احنا علاش المدرب التونسي وقت اللي يخرج خارج الحدود ينجح على خاطر يلقى الظروف نتاع العمل، يلقى ريحه كبيره، يلقى النوادي ان الملاعبيه خالصه، المدربين خالصين، الناس خالصه في الاجور نتاعها. 50% من المشاكل تتنحى. بيان سور ما يركز كان على الخدمه نتاعو وترافاي سبيسيفيك باش ينجم يتطور ويحسن الفريق نتاعو والاداء نتاع الفريق نتاعو. اليوم هذا يقعد راهو امور منهجيه اللي مالوريزمون رؤساء النوادي هما بيدهم في حد ذاتهم تلقاه يجيب مدرب تونسي ولا مدرب اجنبي وما يعرفش حتى وين يحب يوصل به. هذه المشكل الكبير انه اليوم استراتيجي نتاع الناس اللي تسير اليوم في الفرق يلزمك تعرف روحك وين تحب تبدا وين تحب توصل. وقدامنا مثال معناتها حي اليوم جمال خشاري مشى للسودان وعنده تجربه قصيره مشى تحصل على بطوله في السودان مش حاجه عاديه. على 10 ماتشات انتصر في 9 ماتشات وتعادل في مباراه وتحصل على بطوله تعتبر اكسبلوا بالنسبه للمدرب ناشئ مازال كيبدا مسيرته الرياضيه. راهو اليوم احنا المشكل كونه المدرب التونسي هو كبش فداء اللي نمسحوا فيه يدينا وقت اللي الامور كلها ما تتوفرش. شنو عطيته انت المدرب؟ شنو هما الاليات اللي عطيتهم له باش ينجح؟ وقت اللي ما نعطيوش اليات باش ينجم ينجح سيرتنمون ما نجم يكون كان الفشل وينجم يكون كان الضغط عليه وهو يتحمل يكون كبش فداء. والدليل على ذلك الناصر احنا تو في الجوله الثانيه ولا الثالثه في البطوله التونسيه. في الجوله الاولى بالضبط فما 3 ولا 4 فرق بدات برشا تخمم باش تغير المدربين نتاعها في الجوله الاولى.
احنا تو في الجوله الثالثه تغير المدرب ديجا. نعرف وانا سمير انا تصديق ليش تخمم وتقول لي رؤيه وتقول لي كاشي وتقول لي نحب ما تنجمش عبد المجيد، ما تنجمش صحيح، ما تنجمش. المدرب التونسي تو في البطوله التونسيه كل نهار ونهار صحيح، كل نهار ونهار. ظروف الخدمه انا متفق معكم في ظروف الخدمه. باهي ظروف المباشرة تستدعي أن ننطلق طبعا في استعراض أبرز المباريات وأبرز المستجدات في الرابطة المحترفة الأولى. ننطلق من ملعب الطيب هيري بصفاقس اللي يحتضن كلاسيكو الجولة بين النادي الصفاقسي والنادي الإفريقي. انتصار هام وثمين وعريض لفريق عاصمة الجنوب مقابل حيرة كبيرة لدى جماهير أحباء فريق النادي الإفريقي. مزيد التفاصيل فوزي خماسي، سليم ناجي، وليد رياحي في هذا التقرير. النادي الصفاقسي ما يخسرش ضد الافريقي في الطيب المهيري منذ مارس 2010. انتصار السياسات بثلاثيه نهار السبت هو الاعرض في تاريخ مواجهات الزوز فرق منذ سبتمبر 2002. ثلاثيه كامله للسياسات ضد السيا في كلاسيكو الجوله الثالثه. النادي الصفاقسي يعتلي الصداره بافضل خط دفاع وثاني افضل خط هجوم في البطوله. في المقابل اول هزيمه في السيزون للافارقه، السيا ضيع 5 نقاط في ظرف اسبوع. بالعوده للقاء تشكيله السياسات عرفت غياب المدافع هاني عمامو وكذلك جاسم الحمدوني. عندنا اشكال في المستوى على المستوى الرصيد البشري، 4 مشاو المنتخب الاولمبي وغياب عمامو. في حين كان متوسط الميدان احمد خليل الغائب الابرز عن تشكيله نادي باب جديد. نادي عاصمه الجنوب بدا الماتش كيما حب، خطأ من الحارس عاطف الدخيلي يستغلوا المهاجم فراس شوات ويسجل هدف افتتاح النتيجة منذ الدقيقة 6. نقاط استفهام كبيرة حول مردود حارس السيا وخروج خطأ للمباراة الثانية على التوالي، والنتيجة الإفريقي يخلص كاش. مانو تام خايب اليوم 5 مينوت دو جو تقرر خاص المباراة ضد فريق كيما نادي الصفاقسي. ضعف الرصيد البشري والخيارات المحدودة خلت نادي باب جديد يفتقد للحلول للعودة في اللقاء. صعوبة في الخروج بالكرة واعتماد اللعب المباشر عن طريق الكرات الطويلة سهل مأمورية دفاع السياسات. في المقابل افتتاح النتيجة على بكري أعطى للنادي الصفاقسي ثقة كبيرة، سهولة في بناء الهجمة والوصول للحارس عاطف الدخيل. On a bien géré le match وخلقنا أكثر من فرصة وسجلنا الثاني والثالث. على صعيد آخر السياسات لقى حارس كبير في نهاره اسمه أيمن دحمان، تصديات ممتازة وحضور ذهني عالي فسخ به أكثر من هدف محقق للمنافس. التمرير تاع أيمن دحمان ظهر لي هو اللي كان فاصل اليوم وعطاه ممكن الانتصار نادي الصفاقسي، خاطر كان دخلت كل باسيرو كان ينجم يكون ماتش آخر. جاتنا كرة شماخي زاد ما تمركتش. الأخطاء الدفاعية للإفريقي تواصلت، تاكل غالط للعبيدي والحكم الصادق السالمي ما يترددش في الإعلان على ضربة جزاء. شواط يضيف الثاني ويأكد الانتعاشة الكبيرة اللي مر به، ثاني دوبليل الأسمراني و4 أهداف في 3 لقاءات في البطولة. النادي الإفريقي نهار السبت كان شبح، الشوط الثاني دون فرص تثق، الشماخي وباسيرو ضاعوا في دفاع السياسات، وبين بالكاشف انه السيا يفتقر لعنصر يربط خطي الدفاع والهجوم، تمريرات خاطئة وبرشا ديشي تكنيك كلف الإفريقي قبول هدف ثالث. الليبي محمد سولا عمل اللي حب في دفاع السيا واطلق رصاصة الرحمة على كتيبة المدرب الأسعد الدريد. شرف كبير أول مباراة مع النادي الصفاقسي نسجل فيها هدف. رصيد بشري محدود، تراجع مردود عدد من لاعبي الخبر، مستوى الشبان ما نجموش نحكموا عليه من تو، وغياب المنتدبين العدم تأهيله، كلها عوامل خلت المدرب الأسعد الدريدي في وضعية لا يحسد عليه. هزيمة يتشارك الجميع في تحمل مسؤوليات والتدارك ضروري قبل ما يفوت الفوت. تربيتش نهرب وقت اللي معناها تبدا جمعية عندها مشاكل ولا نخلي برجال، وقت اللي بالنسبة لي أنا قاعد نخدم، قاعد نحاول نعمل لو ماكسيموم. عمري ما تكلمت ومانيش باش نتكلم ومانيش باش ندخل في حتى شيء، نعرف شنو قاعد يصير ونعرف معناها اللي فما برشا حاجات. بالنسبة لي أنا شرف كبير موجود اليوم في النادي الإفريقي، كان الاحترام للجمعية هذه والجمهورها. أنا قاعد نخدم ونحاول بالمواد بور اللي عندي، قاعد نحاول نعمل لو ماكسيموم باش نحط الفريق هذا في المكانة اللي ينتظرها منه الجمهور نتاعو. في المقابل انتصار هام وثمين للنادي الصفاقسي، مدرب السياسات أنيس بوجلبان يربح الديفي في أولى المواجهات الكبرى، قوة هجومية وصلابة دفاعية، أكد أنه نادي عاصمة الجنوب على الطريق الصحيح في انتظار التأكيد في مواجهة المولدية الجزائري حساب أغلى المسابقات الإفريقية. مكاسب كبيرة في مباراة اليوم، مكسب الانتصار، مكسب الأجواء تقعد طيبة باش تحضر كما يلزم مباراة الشامبيونز ليج. 3 نقاط مهمين برشا خاصة في بداية الموسم.
تخلينا امبيونس نباهيه وتخلي بلوس دو كونفيونس للكوب افريك كوب دافريك الجمعه الجايه. كما قلنا نادي صفاقسي يمر إلى السرعة القصوى 3 أهداف مقابل 0 وحيرة كبيرة في المقابل من جانب النادي الإفريقي بعد أداء باهت ومردود محير. ننطلق على اليسار مع سمير السليمي. شنو الشيء اللي صراع الفارق في هذه المقابلة؟ هل كان نادي صفاقسي بهذه الدرجة من القوة والصلابة والاستعداد الذهني والبدني أم شوية من الحنة وشوية من رطابة اليدين أنه كان أمام منافس سهل أو في المتناول مقارنة بإفريقي السنوات الماضية في علاقة بمباريات الكلاسيكو؟ هو بكل أسف باش نتكلموا في الموضوع هذايا أنه نادي الرياضي الصفاقسي لعب مع منافس أقل منه مستوى سواء فنيا أو بدنيا أو تكتيكيا أو معنويا أو حتى الروح ماهيش موجودة. هذا الانطباع الأولاني. شفنا هذا الشيء فوق الملعب. شفنا فريق نادي الرياضي الصفاقسي فرض السيطرة نتاعو تقريبا منذ بداية اللقاء إلى نهايته. نادي الرياضي الصفاقسي باش نلخص 3 أهداف بسرعة. توزيعة غلطة من الدفاع سامي وعاطف في مركي شوات. البونتو الثاني تهور ضربة جزاء في تهور معناها ما كانش لازم يقوم بها العبيدي الشيء هذاك. الكرة الثالثة نتاع سولا الهدف الثالث أربعة مدافعين هو يقدموا 4 مدافعين يوخروا حط ساحة على ساقه اليسار سدت الكرة وهم الكل يتفرجوا. 3 أهداف تلخص أنه النادي الإفريقي ناقص برشا على المستوى الفني بدون الدخول في جزئيات كبيرة نتاع الماتش لأنه الماتش كان سيونس يونيك بالنسبة للواحد وأنا مانيش موافق لأسعد الدريدي على اللي قالوا لو كرة باسيرو دخلت لأن النادي الإفريقي ما عندوش الإمكانيات أنه يرجع في الماتش صراحة. بعد ماتش القروان وانتصار النادي الافريقي على جي اس كا في الاذاعه سالوني قالوا لي النادي الافريقي تنفس السعداء بالانتصار والنادي الافريقي تحسن مردوده. قلت انه اذا كان النادي الافريقي انتصر على القروان لانه القروان اضعف من رجيش. النادي الافريقي طاح بمنافس ضعيف ومن بعد نرجعوا للجي اس كا ونتكلموا. تحياتي للشبيبه اللي لازم تراجع برشا امور تنحكيوا على مستوى جي اس كا. النادي الافريقي لعب مع منافس محترم رجيش قا صعوبات. لعب مع منافس ضعيف برشا جي اس كا انتصر وبصعوبه. الملعب التونسي ربحت 4 ثم لعب مع السي اس اس وخسر 3. هذا يوضح اجمالا ان النادي الافريقي بالمستوى هذا غير قادر على مجاراة نسق الرابطه المحترفه الاولى وهذا كلام نقولوه بكل اسف. وانا نتساءل ولربما منتصر يوافقني الراي صابر خليفه مثلا في وسط المجموعه هذه ما كانش قادر يعاون حتى وجوده برك في الملعب وجوده بركه معنويا ينجم يعاون برشا النادي الافريقي في ظل الشباب هذايا. على كل حال معناها عدد كبير من نقاط الاستفهام حول مردود النادي الافريقي للسي اس اس وربما كلامي يمشي يغشش الصفاقسيه ولكن محبتي في السي اس اس تخليني نقول الشيء هذايا. الماتش الاولاني مع المستير وانتصار ولكن بدون اقناع وبصعوبه المستير امورها ما زالت سبب ثم يتعادل مع تطاوين وبدات الامور ثم ينتصر على النادي الافريقي وترجع المعنويات وذاك الشيء اللي نحبوه. ولكن كرويا السي اس اس ماهوش في المستوى اللي خول له انه يلعب على مستوى اعلى من هكاك. وانا خايف برشا ماتش نحكيهم بعد على ماتش نتاع الامسيه المولديه خايف برشا على سي اس اس لازم يرد باله برشا لانه الانتصار ب3 غطى عدد كبير من النقائص اللي شفتها في مردود النادي الرياضي الصفاقسي. ولذا انتباه سي اس اس انتباه لانه انا ماذا بيا سي اس اس تمشي ابعد ما يمكن على مستوى البطوله التونسيه وعلى مستوى الشامبيونز ليج فبالتالي ان شاء الله سي اس اس يراجع عدد كبير من الامور اللي ما بانتش في الماتش نتاع كلوب افريكا نظرا للنتيجه الثقيله. سمير السليمي يقول مباراه النادي الصفاقسي والافريقي او فوز النادي الصفاقسي بهذه النتيجه العريضه على فريق النادي الافريقي ليست بمقياس حقيقي بالنسبه للنادي الصفاقسي. لازم واقف على ساقيه في انتظار مواجهات اكثر شراسه. شو يقول جمال خشارم اللاعب السابق والمدرب السابق في النادي الصفاقسي؟ هو اكيد الشيء اللي ينتظر النادي الرياضي الصفاقسي ما هو السهل. المنافس اللي مش يكون في بطوله افريقيا مش يكون اصعب من المنافس نتاع الدوري الاول لكن المقابله هذه النادي الرياضي الصفاقسي لما غير الخطه نتاعو لقى التوازن من 4-4-2 ل 4-4-3-3 اليوم لقى التوازن نتاعو
في الميدان، وكان احسن انتشار، وكان معناتها اللاعبين مثل وليد القروي مثلا لقى معناتها رجع لمكانه الاصلي. اليوم اعطى لي فائده بالنسبه للنادي رياض الصفاقسي. اللاعب هذايا عنده امكانيات، كسب النادي رياض الصفاقسي منطقه وسط الميدان. قوه النادي رياض الصفاقسي في المقابله هذه كانت على الاطراف، خاصه المنتدب الجديد صوله اللي هو يبشر بكل خير، سواء بار انديفيدواليتي في الان كونتر ان، والا باللابور نتاع الريال لاتيرال محمد بن علي اللي عاون برشا في الصعود نتاعو. قوه النادي رياض الصفاقسي كانت على الاطراف في التغيير نتاع السيستم، لقى التوازن نتاعو النادي الرياضي الصفاقسي. مازال باش ينجم يخدم، يلزم يزيد يخدم اكثر. النجاعه نتاع شواط اليوم انتصار معنوي مقابله للبناء، لكن كما قال سمير لازم نحطوا ساقينا في القاعه ونخموا في اللي جاي. رضوان الفالحي، سمير قال على مستوى الاقناع وعلى مستوى المردود نادي الصفاقسي يلزم يحضر جيدا للموعد القادم، لكن في نهايه الامر فماش برشا جمعيات اليوم حتى على المستوى العالمي انه تقنع. المهم اليوم تحكي على النتيجه، 3 نقاط ثم للحديث بقيه. اكيد انا نرى انه المقابله هذه الحقيقه حكمت فيها الفرديات، سواء على مستوى لي زيكسبلوا معناتها اوفونسيف كيما شفنا سولا تقريبا معناتها قادر الملاعب باش يفسخ لك نامبورت كيل ديفونسور ا تو مومون، والا الاخطاء زاده الدفاعيه اللي شفناها من النادي الافريقي اللي كلفته تقريبا 3 أهداف. الحقيقه معناتها نتيجه ثقيله على فريق كما النادي الافريقي. اكثر من هذا لانه ساعات جيت تلوم تعذر دوتر كوتي، تقول مثلا كمدرب الاسعد شنو ينجم يعمل في ظل محدوديه المجموعه اللي عنده وعدم الاعتماد على عناصر الخبره اللي هو في كل انترفيو معناتها نسمعه يخرج يقول وسام يحيى وحده ولا عاطف ils sont pas capables de معناتها d'absorber البريسيون هذيك الكبيره اللي موجوده على الملاعبيه. وما نعرفوا تقريبا الانتدابات الى حد الان معناتها ليفيكتيف محدود نتاع النادي الافريقي. في المقابل النادي الرياضي الصفاقسي الاجانب الحقيقه قاعدين يصنعوا في الفارق، كسوا سولا ولا سوكاري اللي عمل مقابله محترمه جدا، وفرحان برشا انا الشواط اللي توا احنا في وقت اللي المنتخب يفتقد المهاجمين، ان شاء الله يرجع للتوب فورم نتاعو. ان شاء الله الخرجه اللي عملها السعوديه تكون معناتها اثرته شويه ولا تثقل شويه من الكاليتي نتاعو. اسبيرون يكمل في اللونسي هذه، ونتصور انه نادي الرياضي الصفاقسي كابابل دو ريكتيفي المردود الجماعي في قادم الجولات ان شاء الله. ماذا عن القراءه الفنيه المنتصر الوحيش لهذه المواجهه؟ بالنسبه للنادي الافريقي معناها صحيح معناها ليفيكتيف ريدوي، صحيح ما فماش بوتنسيال كبير، صحيح كي تشوف البنك معناها ما عندكش حلول مثلا باش تنجم تبدل مقابله هذا كله. ما فما معناها حتى كي تبدا ماكش في احسن حالاتك باش تعطي دي كادو لادفيرسير. معناها اليوم تجي تشوف الهدف الثالث مثلا تقول لي اكسبلوا انديفيدويل، ما عدى حتى ملاعب يسول، عطاوه كره هزها ديفونسوريت توخر عمل فراب. وقت اللي تجي نحكي على ادم الطاوس، معناها انت ادم الطاوس ماهوش ثاني مقابله ولا ثالث مقابله يلعبها في النادي الافريقي. معناها عملناه ولعب براتيكمون سيزون كامله في اللاكاب، ما عندكش حق تعمل غلطه كيما هكا. كره جايه ما تتاكيش الكره تخليها تبمبي ومن بعد تمشي وراك وبعد تقعد تلوج عليه تعمل موفي كنترول وتعطيها للادفيرسير. عاطف غلط غلطه معناها كي تبدا ماكش في احسن حالات وتزيد سكندر كيف ما تنجم معناها سا نوت اللي لو مالي لي بروفون. فهمت شنو معناها باش تعمل جيست اللي عمله اسكندر نعرفوا بالقدام معناها سي ان ديفونسور كي ديفون سور سي زابوي جيست كيما قال تهور ما تنجمش تفسروا بحاجه واحده اخرى. انت ماكش في احسن حالاتك وتزيد تعطي كادوات للادفيرسير مشكله كبيره تولي. معناها تو كنا موافقين اللي نادي الصفاقسي عمل ماتش كوريكت، ما عملش ماتش كبير. مع النادي الصفاقسي ما عملش ماتش كبير ويربحك 3 بلاش مشكل. فهمتي شنو نقصد؟ دونك هنا فما حاجات للمراجعه. اسكو ما فماش صحيح معناها الحقيقه تتقال معناها كي تشوف البنك ما فماش ملاعبي كابابل باش يبدل ماتش باش يقبل بوتيتر فيو ليفيكتيف اكتويل موجود ومن بعد معناها كيف باش تعمل معناها هذوما باش تكمل بهم توا حتى لين تتنحى الانترديكسيون. النادي الافريقي صعاب المقابلات اللي مازالوا باش يكونوا صعاب برشا، باش يكونوا صعاب برشا. وحتى لي ريكرو راهو اللي باش يدخلوا معناها ملاعبيه عندهم 8 و9 اشهر وعام بريسك ما لعبوش، ماكش تلقى دي جوار كومبيتيتيف من الماتش الاول. يفودغا دو تون ماهوش حاجه سهله. نادي الصفاقسي عمل ماتش كوريكت سيريو
ما عملش ماتش كبير مي فما بوكو دو ساتيسفاكسيون حتى في غياب محمد علي ترابلسي كواكو الى في ان بون ماتش سورتو هو في الوسط لو تريو كواكو سوكاري والقروي معناها كو سوا في الريكوبيراسيون ولا الحاجه باهيه ايزون بارتيسيبي في الكونستركسيون تاع اللعب. بن علي ايغال لوي ميم سولا باهي تكنيكمون في الانكونتران بوتيتر راي شخصي فوالا يدوا بارتيسيبي بلوس في الترافاي ديفونسيف خاطر في مقابلات باش تمشي تلعب مع شامبيونز ليغ في مقابلات اون ديبلاسمون كان كل مره تخلي بن علي دو كونترا مع الادفيرسير ينجموا يصيروا لك مشاكل. اما كي تبدا عندك مهاجم في فورما كيما شواد ماركي لك 4 أهداف ينجم يرتحك ويخلي ليكيب بلوس اون كونفيونس. وليكيب تاع نادي صفاقس سي بوكو بروغريسي نجم كانت تتحسن خاطر البوتنسيال موجود يلزمها ان شاء الله بالخدمه وانيس بوجلبان وعماد بن يونس ليكيب هذه ينجموا يعملوا بها ما خير ان شاء الله. عاد مجيد شنو تنجم تضيف؟ شوف احنا قاعدين نحكيو على 3 مقابلات معناها ما نجموش نحكموا بصفه قطعيه على الجمعيات والكره فيها برشا متغيرات بسرعه تتغير. بالنسبه للمقابله المدرب ديما اول توصيات نتاع المدرب فما مثل تونسي عام يقول لك من وفقته بين عشيه زاد راه اي ادى لكم التحليل هذا اللي نقوموا به اليوم ممكن يتغير بعد 3 ولا 4 جماعات. الكره تتطور برشا او تتغير برشا. انا اول كونسين مدرب ديما يعطيها الجمعيه نتاعو هو 4 ساعة الأولى رد بالك ما تقبلش بونتو. وهذا اللي صار بالنسبة للنادي الإفريقي 5 دقائق تقبل هدف على خطأ فردي معناها ربما هذا اللي يتلام على دفاع النادي الإفريقي. وأنا لعبت مع النادي الإفريقي ونعرف شنو هو الدفاع نتاع النادي الإفريقي وشنو هو القيمة نتاعو وقوة النادي الإفريقي ديما في كل الأوقات كانت الدفاع نتاعها كانت تقبل 2 أهداف في لالي وبصعوبة. اليوم كي نشوف الأخطاء الفردية نتاع اللاعبية نتاع النادي الإفريقي معناها هنا نقول ممكن هنا يخوف شويه. لكن كان ناخذ المقابله بعد 5 دقائق النادي الافريقي تقريبا سيطر على الشوط الاولاني معناها وشفنا حتى النادي الافريقي رجع وجاو دي زوكازون للكلوب افريكان. وانا راني انت تقول مش موافق لا صعد انا موافق خاطر سمير كانت ماركات النادي الافريقي لو تتغير المقابله. شنو اللي صار زميتان هو ممكن ماتش لعبت نهار الخميس الكلوب افريكان وعاودت نهار الاحد سي نورمال ولاد صغار ناقصين خبره. الاكسبيرونس تاع صفاقس كانت خير خذاو بزمام الماتش. بربي يعني عبد المجيد خلينا نتفاعل معاك. الكلام اللي قلته كله معقول واكيد مش مجانب للصواب ومنطقي لكن كلمه ولاد صغار في النادي الافريقي حتى حد بعد يقبلها. اليوم ما عندك الامكانيه والقدرات باش تلعب في فريق من النادي الافريقي يا ما تشد الدار. صحيح نمشي معك يعني هذه التبريرات هذه واهيه نصلح الكلمه وليست مبرره ولا يمكن اقناع جمهور الافريقي بانه فما ولاد صغار وصبروا عليهم. الجمهور الافريقي عنده 10 سنين قاعد صبر. اليوم يقول لك موسم استثنائي على الاقل الحد الادنى المطلوب تخسر في صفاقس لكن مش بهذه الطريقه. تلعب معناها مع جمعيه طالعه في الرابطه المحترفه الاولى معناها الجمعه اللي فاتت مع رجيش معناها شيء عملناه. عمري ما ريت النادي الافريقي تلعب بالمستوى هذايا وشيء مهين لفريق في حجم وعراقه النادي الافريقي. خلينا نسمي الاشياء باسمائها ونبعد على التمسيح وعلى المساحيق لانه اليوم واقع مرير يعيش فيه الفريق. انا مش معك اكثر من هكا. الافريقي اليوم مش اضعف الكبار اضعف فرق الرابطه المحترفه الاولى الى ان ياتي ما يخالف ذلك واعتقد لن ياتي ما يخالف ذلك في ظل هذه الظروف وهذه الاجواء. انا ما نشتركمش الكل. انا مقتنع النادي الافريقي باش يتطور لان اولاد تحكي عليهم ممكن قلنا صغار ناقصين خبره خاطر احنا كنا 17 سنه نلعبوا في السينيور ناقصين خبره نمشي معك لكن عندهم دي كاليتي. شوف وليد ادم قرب يبات ان فيتور ان جران جوور. شهاب العبيدي اليوم شفته في ليكيب ناسيونال جونيور سي ان جوور فيتور نتاع النادي الافريقي عنده بوتنسياليتي في ولاد صغار. علاش ما نصبرش على الفريق النادي الافريقي؟ علاش نحكموا عليها بالطريقه هذه اللي فريق معناها ما عادش عنده المستوى معناتها نتاع الكبار. باش يجي وقت الكلوب افريكان باش تكبر وصدقوني وذكروني بالكلام نتاعي انا موجود معكم مش موجود معكم. هذه حاجه. نرجع بسرعه نرجع يعطي الفيلد نتاع لي زيدي نتاعي. بالنسبه للنادي الصفاقسي انا متفق النادي الصفاقسي ممكن الاكيد اللي ربحوا النادي الصفاقسي هو انه شارك العديد من اللاعبيه اللي كانوا ما يلعبوش وهنا اعطاهم طون دو جو. ممكن هذايا باش يخليه النادي الصفاقسي يرجع خير من الوجه اللي قدموه هذايا. واضح. نصر متاكد انا عادل انا مشيت تفرجت في البريمير ميتون في المباراه هذيا كما كان يحكي مجيد ال5 دقائق الاولى النادي الصفاقسي سجل هدف
وخلى معناتها نوعا ما بعد مساحات للنادي الافريقي اللي عمل برشا فرص وكان ينجم يعدل النتيجه لولا وجود حارس اسمه ايمن دحمان اللي بالحق كان ديسيزيف في كوره معناتها اللي كانت تنجم تقلب الموازين. لكن اللي قلقني في هذا الكل اليوم النادي الافريقي، انا كان جيت نسير في النادي الافريقي نروح مريض بصراحه. اليوم ما فماش هذه علة ملاعبي صغير وملاعبي مازال نخلي له وقت ونقعد نستناه. اليوم وقت اللي تنتمي النادي الافريقي يلزمك تسعى وتجري باش تفك بلاستيك، ما فماش هذه. راهو فما دي شي تكنيك وفما دي ديتاي ما نجمش يعملهم. نحكيو على الفورماسيون ونحكيو على ملاعب يوصل 19 20 سنه، معناتها يلزم يعرف وقتاش يعمل كنترول، وقتاش يطيش كوره، وقتاش يتاكي الادفيرسير، وقتاش يخلي الاسباس، وقتاش يتاكي على اليمين، وقتاش يتاكي على اليسار. هذوما جزئيات يتعلموهم من الملاعبيه ينتميوا لفرق عاديه. خلي ناهيك انه ملاعبي يلعب في فريق كبير اسمه النادي الافريقي. اليوم الوجه نقول انا وقت اللي روحت للدار تفرجت في الدوزيام ميتون في الدار وكاني بهم لاعبيه النادي الافريقي قاعدوا في السير ما خرجوش. بصراحه انا نقول لك معناتها بكل امانه وجه معناتها ما فماش. سي اس الا دوميني، خذت التيران، استحفظت على التيران، ما خلقت فرص. نزيدك على هذا الهفوات الفرديه اللي قاعده تتكرر في النادي الافريقي ماهيش مسموحه. اليوم لاعبي معناتها في قيمه النادي الافريقي يعمل تاكل ما عنده حتى معنى باش ينجم يخلي الفريق الخصم نتاعو باش يسجل ضربه جزاء وانت قاعد اون ديفيكولتي. هذوما جزئيات ظهر لي معناتها لازم يحفظهم انسان مبتدئ مازال كي بدا يتعلم الكره. انا بصراحه نقول لك بكل امانه وضعيه النادي الافريقي اليوم وضعيه كارثيه وصعيبه للغايه. اللي مقلقني في هذا الكل انا عاد في تخيلي ظهر لي دخل في مرحله نتاع شك. اليوم نفس الهفوه عملها في قروان، عاودت له في صفاقس. ما يلزموش، يلزم يحاول يتجاوز هذايا في اسرع وقت ممكن. خاطر تعرف راهو كان حارس يغلط ويقعد كل مره يعاود يغلط يدخل فيك الشك. معناتها نفس الكره بريسك نفس الوضعيه. البونت اللي تمركز في ضد القروان تعاود ضد سي اس اس البونت الاولاني، ولهذا يلزم عاد في عاود يتجاوز المرحله هذه. اللي نحب ناكد عليه انه النادي الصفاقسي صحيح انتصر وانتصار مهم ضد النادي الافريقي، انتصار معنوي 3 بلاش. مهما كان حجم الفريق ديما نقول انتصار معنوي مهم، لكن من ناحيه اداء النادي الصفاقسي ما زالت برشا نقاط استفهام اللي معناتها تخليني نقلق على النادي الصفاقسي اللي في وضعه ماهوش مريح، ماهوش الفريق اللي تحسه ينجم يطمن وينجم يهزك لبعيد. بكل امانه معناتها حتى النادي الصفاقسي ما زالوا فيه برشا نقائص. على كل حال الحاجه الباهيه كي تقلق والفريق قاعد ينتصر وقاعد في النتائج مع عودة قوية لشواط. سمير حبيت تختم حاجة تفضل. في سكوندا الماتش كامل 95 دقيقة فرصة وحيدة للنادي الافريقي باسيرو لا اكثر ولا اقل. تسديده الشماخي 26 دقيقه تسديده ما يجي فرصه وتسديده ادم تسديده ما يجي فرصه. الفرصه هي على عمل. انا شوف انا حتى في اللعب انا عايش خويا سمير. انا انت قلت كلمتين. انا ما نحبش المكياج ونحب وما نحبش شعبيه بالشعبويه. انا نقول هكا ونحب النادي الافريقي وما نحب الجمهور النادي الافريقي يشكرني، لكن نقول الواقع اللي موجود. انه يتحسن النادي الافريقي يلزمه يتحسن. تعرف عليه خاطر ما نجمش ينزل بالمستوى اكثر من اللي شفته. صحيح ما نجمش. دونك يتحسن حتى من غير انطرينمون يلزمه يتحسن وبالسيف عليه يلزمه يتحسن. اثنين انه النادي الافريقي في 90 95 دقيقه لاعب يعمل لك فرصه وحيده فقط تتالق فيها حارس المرمى. هذايا شويه بالكل راهو بالنسبه للفريق يحب يلعب. نحي المشاكل الخارجيه. نحي المشاكل. سمير راهو كما جاش بلانتي وذاك معناتها انا نلوم على اسكندر العبيدي اللي عنده الاكسبيريونس في النادي الافريقي ويعمل غلطه كيما هكاك اللي مش مسموحه. راهو معناتها تقريبا المقابله تخلبت. الهدف بالنسبه لنا احنا كجمهور نادي الافريقي نحبوا نشوفوا جمعيتنا خير من هكا. لكن لابد ان نقولوا الحقيقه ونحطوا الاصبع نتاعنا على الداء نحطوا الاصبع نتاعنا على الداء باش العباد واللي هي فايقه بالشيء هذا. اللي الجمعيه اللي شفناها في 3 جولات ماهيش النادي الافريقي اللي نعرفوها. لا تقول لي صغار ولا كبار. وهنا شاطر ناصر بدوي ماهوش صغار ولا كبار. اللي يلعب بزي النادي الافريقي لابد عليه ان يكون في مستوى تحمل المسؤوليه لا اكثر ولا اقل. واضح. اذا بالنسبه للنادي الافريقي نغلق الموضوع. عنا بعد تحقيق مع جميع الافريقي حول الوضعيه الراهنه للفريق وخاصه على مستوى غياب المعلومه في علاقه بعديد الملفات الحارقه. فاصل ثم نعود ونكمل ما تبقى من مباريات.